تعالى هات يا بابا ثانية واحدة بعد إذنك. ليلى ليلى ليلى، أنا موديش موتور. يعني ايه؟ يعني بحبك. طب وهدى؟ هدى إيه وبتاع إيه؟ هدى دي مش لوني، إنما أنت لوني يا جميل. منتخب مصر الأولمبي الباسل يضرب موعدا مع منتخب المغرب لتحديد الفائز بالميدالية البرونزية في أولمبياد باريس 2024. في البداية كل الشكر للاعيبة والجهاز الفني على العظمة اللي قدموها في المنافسة دي واللي لسه هيقدموها إن شاء الله في المباراة المقبلة، وبإذن الله يرجعوا لنا بالبرونزية. حبيت النهاردة أطلع أتكلم عشان كان في يعني شوية حاجات كده شفتها من خلال ردود الأفعال على الماتش، يعني حابة إن أنا أعقب عليها وبرضو أشوف وجهة نظركم إيه في الموضوع. أول حاجة هي إن لقيت ناس بتحاول تحمل عمر فايد أو يعني بيشيروا بشكل أو بآخر إنه سبب رئيسي في إن إحنا خسرنا المباراة دي. دفنتلي خروجه أو الطرد بتاعه أثر علينا معنويا جدا وبدنيا برضو، لأنه طبعا بتحاول تقفل المساحات في ظل النقص العددي اللي حاصل. احتاجت ان انت تغير خطتك فتشيل من المهاجمين وتنزل مدافعين اكتر في وقت انت عايز تقلص فيه الفارق. كل ده مفهوم، بس هي الفكرة ان الموضوع ابتدى اكتشلي من الشوط الثاني بالاستراتيجي او الطريقة اللي ادار بيها ميكالي المباراة. في البداية طبعا كل الشكر او الشكر موصول لميكالي اللي هو اصلا يعني محدش كان بيسمع عنه ولا اسهامات المنتخب الاولمبي، واللي هم اصلا ما كانش ليهم اي اهتمام اعلامي، رغم ان هم كانوا عاملين شغل جامد جدا في افريقيا ومصر كانت الوصيفة. فالفكرة الناس اصلا يعني ما عندهاش المام بمين اللعيبة وبيعملوا ايه ومين ميكالي ده ومقدمين ايه لحد دلوقتي، وبيطلعوا يقللوا من المجهود اللي اتعمل. لو احنا اكدنا خلاص على الجزء ده، الراجل هايل وعامل شغل جامد جدا واكتشف لعيبه كتير وحط من خلال كمان المسابقه دي حط ناس كتير قوي على الخريطه ولفتوا انتباه السكاوتنج في اوروبا، وان شاء الله يكون ليهم نصيب ان هم يحترفوا قريب. بس طريقه اداره المباراه دي تاني مره اتكلم فيها في الموضوع ده. الشوط الاول كان لينا انياب زي ما كان بيقول المعلق محمد فوزي، وكنا قادرين عادي نضغط عالي وزنقنا اصلا فرنسا في نص ملعبهم او اكشلي في منطقه الجزاء او التلت الاخير من الملعب. معظم يعني ما كانش نص ساعه او اكتر من الشوط الاول كانت بترجع من وقت والتاني فرنسا بهجمات مرتدة او بيضغطوا علينا شوية، بس احنا اللي كنا مسيطرين في معظم الشوط الاول. طبعا انت مش هتقدر تلعب ضغط عالي قدام فرنسا اللي هي هجومية وشرسة جدا، واللعيبة والقيمة التسويقية اللي المعلق كان بيتكلم عليه، وطبعا مش هتقدر تلعب 90 دقيقة ضغط عالي على منتخب زي فرنسا. اكيد هيضغط عليك واكيد الهدف استفزهم، ولكن ألعب دفاع متقدم. أنا متقهقر يعني أنا بلعب في منطقة الجزاء يعني الشوط الثاني والشوطين الإضافيين. طيب أنا لما بقى بلعب باستراتيجية زي دي هيبقى خلاص أنا هلعب دفاع متأخر، بس هلعب على المرتدات أو الطوليات أو كده. ما كانش فيه، ما يعني أعتقد إن مصر رجعت من بعد ما رجعنا بقى ندافع. مصر طلعت مرتين ثلاثة مثلا بهجمتين، وطبعا عندنا مشكله في الفينش كبيره، يعني رغم ان احنا بنخترق منطقه الجزاء لما بيبقى فيه اخطاء، لان هم كانوا عاملين تكتل دفاعي برضه، بس مش بنفنش. فللاسف من يضيع يستقبل، وده اللي حصل. فانا كان عندي مشكله كبيره في ان ميكالي
أدار يعني فيما عدا الشوط الأول المباراة لم تدار بحكمة. يعني أنا حاسة إن هو أو شايفة إنه تيري أونري كان قاري الجيم أحسن وتعامل معاها بشكل أحسن. هو عنده يمكن أسلحة أكتر، بس معلش هو أنت اللي مختار التشكيلة وأنت اللي بتعمل التبديلات وهكذا. ولا مثلا لقيتني مش عارفه اطلع بهجمه انزل حد يساعدني في نص الملعب ان انا اطلع بالكوره لو انا مزنوق في حتتي، مثلا العب بشكل معين، جمل معينه. شفنا جمل في الشوط الاولاني، بس الشوط الثاني اختفت تماما هذه الجمل. ما شفناش غير المنتخب بيدافع ما تبقى من الشوط الثاني والاشواط الاضافيه. واكيد مهما كنت بتدافع بشكل جيد لازم هيحصل اخطاء ولازم هيحصل اهداف. المنتخب ايه اللي هيقدر يحافظ على نظافه شباك وهو بيدافع شوط كامل؟ ازاي يعني؟ فهمها لي دي. وتغييراته غير منطقيه برضو. يعني انت دلوقتي في عرض ان انت ترجع في النتيجه فطلعت كل الهجوم، يعني بطلع واحد هجوم ونزل مكانه واحد دفاع لكن عشان خاطر الطرد اللي حصل. لكن انت طلعت اسامه فيصل وطلعت ابراهيم عادل وطلعت اللي جاب الجول الاولاني اسمه رايح من على بالي شويه. طيب احنا منتظرين ايه؟ طب هنقلص الفارق ازاي؟ طب ما هي الناس دي اللي هي مفترض ان هي تجيب اهداف هتجيبها ازاي؟ فانا بصراحه عندي علامات استفهام كبيره على إدارة روجيريو ميكالي للقاء. لو تفتكروا في أيام كيروش لما كان ماسك المنتخب كنا بنزعل من الطريقة الدفاعية اللي هو كان بيلعب بيها، بس اتليست هو كان بيلعب على مرتدات فعلا، بيحاول يغلط التيم. كان في تكتيك يمكن أوضح من كده بكتير من اللي ميكالي بيعمله. يعني مش حاسه ان هو بيتدخل. يعني مثلا فرنسا طلعت الشوط الثاني متبدله، مصر ما حصلش العكس. يعني بين الشوطين معرفش كانت تعليماته عامله ازاي، لان احنا قادرين نقيس الاختلاف ما بين اداء فرنسا بعد الشوط الاول واداء مصر بعد الشوط الاول. احنا تراجعنا جدا، ما كانش فيه افكار جديده. طب ما هو الطبيعي ان فرنسا هتضغط عليك بعد ما يجي فيها هدف، انت بقى هتعمل ايه؟ بس دي وجهة نظري. طبعا يعني ما ينفعش نقارن المنتخب مصر بمنتخب فرنسا، مش لان احنا اقل منهم او اي حاجه، بالعكس انت كنت بتلعب ند بند حتى وانت مطرود منك لاعب، وده المطلوب. هي دي كوره في الاول وفي الاخر. ولكن برضو لازم نبص للمعطيات. كام واحد منهم محترف وكام واحد منك انت محترف؟ الفلوس اللي بتتصرف على الناس دي، الامكانيات اللي عندهم، الملاعب اللي لعبوا فيها، الخبرات اللي خدوها قبل كده، لعبوا مين اصلا قبل كده؟ انت بتنافس في افريقيا، هو بينافس في اوروبا. فيعني في عوامل كتير مختلفة. انا محبش اعلق الحاجات دي الشماعات، ولكن انت برضو لازم تبقى عارف حجمك قبل ما تيجي تقول هو ليه المنتخب وليه يعني ما نوصلش واحنا ضيعنا فوز تاريخي. لا، انت لازم برضو تكون واقعي. هو المنتخب بيعشمنا لان هو مش مثلا بيعمل 100%، لا هو بيعمل 200% عشان يقدر يظهر بالطريقة اللي انت فيها دي. فانت بتقول هو طب ليه بقى؟ ما احنا كان المفروض ناخد. بس لا، ما هو في معطيات معينة هتخرج نتائج. المعطيات دي بتقولك انه يعني من المنطقي ان فرنسا هي اللي تكسب بكل الامكانيات اللي عندها دي، خاصة لو هم ولا استهتروا ولا مثلا لعبوا بالاحتياط ولا لا، خلاص هو التيم الاساسي بيلعب في بلدهم على ارضهم وسط جماهيرهم. انت جماهيرك ما اعتقدش كانت بالكبيره بالشكل الكافي، حتى لو البلدان العربيه كانت بتشجعك النهارده، ولكن احنا كنا شايفين اصوات وسامعين اصوات الجماهير يعني معظمها فرنسيه او بتؤازر فرنسا. ف مش هقول لك النتيجه محسومه، فعلا التيم كان بيلعب كويس جدا في الشوط الاول. لو كان كمل بهذا الاداء في الشوط الثاني كان ممكن يبقى في الامور امور. ففي النهايه اللي انا عايزه اقوله ان احنا ما نهاجمش اللعيبه. يعني كان عجبني حاجه كده قالها باسم يوسف، ان هو لا يأمن الناس. يعني هم في اوقات هيبقوا معاك واوقات هيبقوا ضدك.
زي مثلا كابتن نني، دلوقتي كل الناس بتتغزل بكابتن نني واكتشف نفسه واجمد لاعب وعمل كذا، في الوقت اللي هم كانوا يعني من كتر ما كانوا بيقولوا عليه انا كنت يعني كنت حاسه اللي هو الراجل هييأس ويعتزل كرة القدم. وفي ناس كانت بتقول له اعتزل اصلا، انت بتعمل ايه، واصلا كيروش جايبك ليه ومتمسك بيك ليه والكلام ده كله. زيزو نفس الموضوع، اول مباراه هو انت بتعمل ايه وايه دورك في الفريق، المره اللي فاتت عمل اسيستات حاسمه ومش عارفه ايه، طلعنا بزيزو السما. ابراهيم عادل، اسامه فيصل، حسام عبد المجيد، ايا كان طبعا مع احترامي ولو نسيت بعض من هذه الاسماء. ولكن الناس دي كتر خيرها كتر خيرها على قدمته. احنا فعلا فازوا برجولتهم في الملعب، الناس دي مش بيتعمل لها دعم ولا امكانيات زي نص ولا ربع اللي بيتعمل في البلاد التانية. فشكرا، كتر خيرهم، عملوا انجاز تاريخي البلد ما قدرتش تعمله من 60 سنة فاتت، ودينا ان شاء الله هننافس على البرونزية وبإذن الله ناخدها. فبلاش تكسير المقاديف ده، وبلاش بقى نبرة الخروج المشرف. خروج مشرف، انت لو تقدر تعمل، يعني احنا قاعدين في بيوتنا ورا ماسكين تليفوناتنا ورا شاشاتنا، لو احنا نقدر نعمل لو احنا نقدر نعمل ربع ايه، احنا لو نقدر نعمل اساسا اللي بتعمله البطلات والابطال الاولمبيين، ساعتها نيجي نتكلم. بس who are we to judge، يعني احنا مين اصلا عشان نحكم على الناس دي. في النهايه خليك ايجابي، خليك ورا منتخب بلدك، ما تكسرش في همم الناس، ودايما احنا مستنيين الاحسن. بس كده. ممكن اقول ايه تاني؟ يا رب نصر مصر في المباراه القادمه. شكرا ان انتوا سمعتوني كل الوقت ده، بصراحه انا برغي بقالي كتير قوي. كنت عايزه اقول حاجه اخيره يا جماعه. انا الحكم الهندوسي ده انا بحبه بصراحه، انا فاكراه من كاس العالم على ما اظن، يعني هو المعلق كان قال ان هو حكم في البطوله العربيه، بس انا مش عارفه، انا بشبه عليه هو فعلا برضه حكم في كاس العالم. هو رزين وهادئ كده، بس انا عندي ان جنرال مشكله مع صلاحيات الحكم. هو بجد انا بحس لو عنده صلاحيات كبيره قوي، ماشي، يعني مفهوم منها ما يخص الكوره، بس مثلا لاعب اعترض على قرار مثلا الحكم عمله، فخلاص يحكم طرب. يعني ايه لازمه ان انت تديله انذار وتدي المدرب انذار؟ يعني فاهم قصدي؟ ماشي، لو هو مثلا اتكلم بطريقه غير لائقه، شد الحكم طبعا اعتقد ممكن تبقى فيها طرد او كده. بس يعني واحد بيقول لك انت رايح تعمل، يعني مش عاجبه الموضوع، طبيعي ما يعجبوش او طبيعي ان هو يعترض. فالصراحه انا حسيت شويه الانذارات اللي طلعها دي كانت ملهاش لازمه، يعني بصراحه اللي ادى الانذار اللي ادى لعمر، وعمر برضو يعني طيش الشباب شويه. بس متفهم، يعني خلاص الاعصاب بتبقى متوتره. وما ننساش برضو ان دي يا جماعه منتخب مصر الاولمبي، دي شباب صغيره بتاخدها الحميه عادي جدا وبتغلط، مفيش حد ما بيغلطش. وما حدش يقعد يقول كلفتونا بقى ذهبيه ولا كلفتونا برونزيه. هو مجريات الامور مشيت بالطريقه دي، اي حد معرض السيناريو كان ممكن يبقى العكس، او عادي هو ما كانش ممكن يطرد وكنا ممكن نخسر برضو. فبس يلا تصبحوا على خير.